موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم تحدي سيارات العشوائية، واليوم معي ريان وسمس. يا هلا هلا والله، هلا هلا هلا. اليوم ما ادري ايش اليوم، بس اليوم كنت بقول شيء ونسيت، ما ادري وش هو. اليوم نلعب تحدي السيارات العشوائية. شكرا لكم على الدعم في المقاطع اللي راحت، شكرا شكرا، الله يسعدكم جميعا. بالنسبة للموقع اللي في البداية ترى عربي وكل شيء VSL، يعني لا تنسونا اذا بتشترون شيء، ولا تنسونا في ال item shop بعد. item shop، روح ال item shop وضغط R2، حط VSL. شكرا لك سواء شريت ولا ما شريت، شكرا لك. فخلونا نبدا الحين مع ريان. اول شيء ريان حط سيارة وحط بس بقول لك شيء بس بقول لك شيء. ترى انا سيارة custom ما custom هذه، انا ترى بجلد، يعني ما يهمني السيارة، لعب لعب بس اقول يعني بس. انت خلصت الحين؟ ها ايه ايوه شوي. ما ادري عنك. نلعب 2 في 2، اذا شفت ان اللعب ماش لعبنا 1 في 1، okay؟ وش 1 في 1 انا وياك؟ من جدك؟ يلا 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 يلا. لا لا، راح على جراج، create new preset، مربع، يا رب. الله، اصبر. انا اترقب، انا اترقب. يقطع حظك. العب. اوكتين يا عيال. damn، لا خرافية بعد ال design. والله العظيم افضل سيارة لعبتها ضد واحد. يا ساتر، والله ترقيع وناخل وما ادري وش وتفاحه. create new preset، وبسم الله ادخل customize car، مربع. بسم الله. انا شاحنة من الاخر. خلينا نشوف اوكتين. ايوه. حلو، هذا خشم مين هذا اللي ناسي هنا؟ وين؟ لا، كاتب لك 2017. 2017 ايه. الله يا حبيبي، سيارة حاكه في الارض وين؟ هذه مطبات تنعدم هذه. هذا ما يحتاج مطبات، تمشي على الشارع تنعدم، الله يصبرنا. انا الحين راضي 1 في 1، امزح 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 امزح. اندر لي يا واحد. بنجلد. وش اللي يعطي boost؟ دائرة؟ بالله؟ والله ما ادري بسرعة. دائرة. لا ما تخش معي. روق روق، ما عليك، easy. اسمع، اول game تحت يا سلوم، من زمان ما لعبنا يا اخي. شوف ان ما صراحة غلط ان اصلا داخلين بدون training و test وزي كذا، وريان ما يلعب اللعبة اصلا. اي ايش فيك اخوي؟ شيك شيك. اسمع، قدم الغشيم الحقه، ما عليك. يا ابو خلها. يلا انا معك. يلا روح. اوه والله close، ابدا مو close، بس انا قاعد. خلك انت. ايوه هذه، شوف شوف شوف، يا ربي وش ذا؟ لا ريان. easy easy. لا ما تصدقني. يا عمري. يا مشي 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 مشي. الله عليك من اول يا اخي. لا لخمه اني ما طقيتها طقه ثانية. yep yep، قاعد تمشي مشي. انا قلت الحين بطقه طقه اخيرة وبطقه. okay تروح كذا لك. طيب ها والله بعيدة بس. الله عليك يا عمري يا عمري، يلا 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 يلا. هدف. create new preset، customize car، بسم الله. الله يعين، والله السيارة ذي ثقيلة مرة. يلا روح الحين. افا حلو حلوين حلو. الراحة ثلجية يا شباب. ها صوت ال boost حقي ذا وين؟ لك تكفى لك انت بس. لا شكرا please ذا. صدها ذا. ناولت صدف والله صدها. ما اخذت boost والله يا boost، كأنه ذبانه صوتها. yep يوتر. طقها طقها. يا عمري فيك ابو كلب من الاخر. ايش اسمع صوت ذبانه. انا سيارتي ذي ترى. لا سيارتي ضدنا بعد. يا ساتر والله يا ساتر يا الاصوات. يا اسطورتي. توقعت انه بيشطفها، توقعت ما ادري ليش، بس الحمد لله انه شطف. هنا بغيت اطير بس قلت ما ابغى اتفلسف. شوف خليك خليك خليك، ايوه بسوي فيك امزع امها. يا ساتر. سوى block لكن. والله close. لا يصدمك لا يصدمك يا عمري. خذ ال boost ريان، حرام والله عليك. انا اول تكفى. انا قهرت انه خليت ال boost انت. كفو والله اسطورتي، اسطورتي الحراثه الثلجيه. هاي معك قاعد اهب فيه، طقه تكفى. shoot يا عمري. easy عوضك على طول. وش ذا الحركات والبركات ريان؟ انا قلت لك يا عمري. لا في حس Rocket League شوي. fake fake fake. يلا لك سلوم طقها. ما تفيك ما تفيك. انا ما عندي boost ولا عندي اي شيء. اخ ابغى اصدمه يا عمري. ثانية. okay ما معي boost. القوم بدون boost القوم. والله وحش والله العظيم. توقعت واحد يشطف بس مو اثنينهم. خليك يا عمري. واحد في ذا عندنا رجع. يا اسطورة. يو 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 يقطع ام الهدف الجامد يا وحش. لا مو بجول. بلعب save بلعب save. زعمها. اطلع جول. الله اسطورة وحش والله. طلعت انها عارضه وتطلع شيء بس هو اللي دخلها. yep. وقتين. وهنا حولنا كاجوال بعد ما اندعسنا. fake. يا رفعت الغزالة. جي لك لك تكفى تكفى. لا لا ريان سلم يا اسطورة. لا ما تزرف. وي يا اخي راعني يا اخي، معي fan يا اخي. راعني انا زبون. بص معلمات. ها ايش قاعد تقول؟ اخرت باص المعلومات حقك الله. ايوه frag. والله وين ال frag؟ لا ريان كل شيء الا انك دافعين لك. لا يعني شكلهم طالبات. اسماجة. والله انها حلوة. ايوه عرق باص المعلومات الله يصلحها. اوف يا لا يا frag الحركات هذه. والله هو نشبه ذا. دافعين لي ترى. سدد الشهر الاول. بس يقول سدد الشهر الاول شكله. طيب مشكلة من عميل. خله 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 دافعين لك بس خله. قص عشان ما اصقعك حتى. يا عمري. دو دا ريال ايش فيه؟ وين مرمانا؟ وين مرماهم؟ وين الفلوس؟ وين الفلوس؟ طيب هذه ما تسويها على مرماهم، سبحان الله تسويها على مرمانا بس. fake fake. يلا روح fake. ترى بيمزع امها عاد. شكلي بلعب 3 versus 1. مش دعوه، ايش قصدك يعني؟ والله شوف. طقها طقها طقها. يلا يا عمري روح عمري يا اسطورة. ديك والله ما انت بحالك. انا وراك بس طقه واحدة. يلا ولا ما يحتاج طقه واحدة ثانية بعد لعيونك. والله بغيت اصدها. بغيت اصدها يا رجال، طالع من هناك انا شوف. ما توقعت ابدا احطها في الزاوية فهمت؟ يا اسطورة. صفقة صفقة شباب، اول مرة اطير زي الناس. وبعدها استمرينا ايام طويلة نلعب comp ونجرب سيارات و random random random، لكن كلها باءت الفشل للامانة، فما حبيت اعرضها لكم، ما فيها اي شيء يضحك، ما فيها اي لقطات كويسة. فان شاء الله استمتعتوا في المقطع. كان المقطع احتمال يكون 15 دقيقة وفوق، لكن ما طلع معنا بالشكل المطلوب. فان شاء الله استمتعتوا، لا تقصرون بالدعم، like اشتراك، وقناة ريان في ال description، لا تنسون كود VSL. نشوفكم على خير في المقاطع الجاية. سلام.